شوفوا يا خوتي، والله العظيم حنا ما يقول لك لا شماتة لا، بصح والله به الحماقة عندها حد، عندها حد، عندها حد. السيد راه غارق، هذه فيديو الانسان راه غارق في وسط الماء، ومن بعد واش يقول له؟ طابلي راسك يحبس. سمعوا. نظرة هانية. سمعتوا؟ مزيان، نظرة هانية. سمعتوا ولا ما سمعتوش؟ نعاود لكم دوك، نعاود لكم. نظرة هانية. سمعتوا؟ نظرة هانية. النظرة هانية. شو السيد وراك شغل راهو استجمام، شغل راهو قاعد هكذا وراه يطل يشوف غابة شابة ولا يشوف بحار و coucher de soleil ولا lever de soleil. سيد الماء داير عليه، راه طالع الفوق، يقولوا النظرة شابة. لا لا، والله غير لا لا. اسمعوا. نظرة هانية. نظرة هانية، نظرة هانية. شوف مزيان، خاصهم شي حاجة. L'alcool censé nous divertir. انا دابا سمعتوا؟ قالوا خصنا الماكلة، خصنا بزاف صوالح. غنجيب لكم ماكلة وغنجي. ثم تما غير بقاو كاع ما تخافوا، انا معكم، انا بيد المساعدة. مرحبا مرحبا مرحبا. ايه oui، ايه oui. المشكلة تعرفوا نقول لكم حاجة واش خص، انا نقول لكم حاجة واش خص. ها شوف بحال شوف نظرة هانية. نقول لكم واش خصت هذا اللي راهو حاصل في وسط الماء، يقول له وعاش الملك، والاخر يقول له عاش سيدنا. هذا واش خص.